العميد الركن ميلاد إسحاق قائد لواء المشاة الأول. حضرة العميد، بدنا نشرح للمستمعين وين يعمل اللواء الأول في منطقة صيدا تحديدا. انتشار حدود قطاع اللواء صيدا اعتبار النهر الأولي، جزين، النبطية، القاسمية. يعني هذا القطاع المساحة الجغرافية تبعه تقريبا بحدود 750 كيلومتر مربع. إنما الجهد الرئيسي والتركيز الرئيسي للواء هو على المخيمات، مخيمي عين الحلوة والميومية. مهمة اللواء، اللواء يدافع عن القطاع المحدد له، يبسط سلطة الدولة بكل ما للكلمة من معنى، يحافظ على الأمن والاستقرار، يكافح الإرهاب، يتصدى للعدو الإسرائيلي، لأنه حتى بقطاع اللواء الشاطئ الممتد من الأول للقاسمية كلها هيدي مناطق محتملة تسمح للعدو بتنفيذ الإبرار. وبالإضافة إلى المهمة الأساسية كمان ضمن قطاع اللواء هو الانتشار حول مخيمي عين الحلوة والميومية وضبط المخيمات. اللواء بقي على فترة طويلة على ملاحقة الإرهابيين، توقيف المطلوبين، التعاطي مع التجمعات البشرية، تسيير الدوريات، حفظ الأمن. واللواء دفع شهداء وإصابات بمعركة عبرة وأثبت فعاليته ووجوده وجهوزيته. الإرهابيين داخل المخيم جربوا يتحركوا وكان اللواء لهم بالمرصاد، ولا متر خارج المخيم قدر أي إرهابي أو أي مجموعة تقدر تتخطى تتساند الإرهابيين اللي هن خارج المخيم. عناصر لواء المشاة الأول هن على تماس مباشر مع الإرهابيين. اللواء منتشر على كامل المحيط الدائري تبع مخيم عين الحلوة، ما في عندنا نحن ولا محل ما لنا تواجد فيه. العمل قائم بصورة كتير جدية إلى سد كافة الثغرات. نحن عم نشدد على العزل المخيم بشكل أنه يحافظ على أمن المخيم، لأنه مسؤولية أمن المخيم هي من مسؤوليتنا ومن واجباتنا نحميهم، وبنفس الوقت نقدر نضبط الإرهابيين ما يكون عندهم حرية الحركة والمناورة داخل المخيم مشان ما ياخذوا المخيم إلى مكان آخر. بالرغم من التنوع الديني والطائفي والمذهبي اللي هو موجود، هو نعمة، لأنه الكل مقتنع ومتفق على أنه الجيش هو العمود الفقري وهو خشبة الخلاص. مع هيك ناس وبوجود هيك عناصر وهيك نوعية من الجيش وهيك نوعية من الألوية، لبنان بألف ألف ألف خير.